واش الخوت، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله الدري بغا تحسينه، بغا يدير حسانه عسكرية، غنردوها بحال هكا الاخوان بهاد الضباب ان شاء الله. المهم تبعوا معايا الفيديو، اللي مازال ما دار متابعه لل page يديرها، واللي عنده شي صاحب حلاق يصيفط ليه الفيديو باش يستافد. يلا تبعوا معايا الفيديو الاخوان. اول حاجة غنحيدو ليه داك الفوق الاخوان بالربعه كما كتشوفوا بهاد الطريقة هادي. من بعد غنقادو بالمقص داكشي اللي باقي ما حكمتوش ال tondeuse لقدام، وداكشي اللي خلات في جميع الاتجاهات الاخوان غنحيدوهم. من بعد غنهزو ال zéro، ماكينة صغيرة، غنديرو واحد الباندا بهاد الطريقة هادي. نتوما الاخوان غير هكا ما كنطلعوش بزاف، كنديرو باندا ديال سنتيم بماكينه صغيرة، كندوروها وتنشدو العبار، داك العبار اللي درناه قدام تنحاولو نديروه حتى من جميع الجوانب ديال الحسانه بهاد الطريقة هادي. من بعد داكشي اللي باقي لتحت الاخوان غنحيدوه بالموس. المهم الاخوان الفيديو ديال اليوم غادي يكون طويل، ما غاديش نبقى نقطعو بزاف، غنحاول نخلي لكم باش تستافدوا اكثر وتشوفوا كيفاش نخدموا، كيفاش تكون الخدمة. المهم ما غاديش نزرب الفيديو وما غاديش نبقى نقطع بزاف. هانتوما تنحيد بالموس، ما قطعتش بزاف الاخوان بهاد الطريقة هادي. صافي منين تنكمل بالموس الاخوان كنهز الماكينة ديال الشفر، كنفيني لتحت مزيان باش ما يبقاش الشعر لتحت. finition الاخوان باش تبقى تبان لينا داك التحت يبقى يبان بيض بهاد الطريقة هادي. ديما حاولوا تفينيو الاخوان مزيان، ال finition هو الحسانه. الا فينيتي بالماكينه مزيان صافي راه تتنقص عليك شحال ديال الخدمة، تنقص عليك 25% ديال الخدمة. المهم بهاد الطريقة هادي، وكتشوفوا راه ال zéro راه العبار راه تيجي مع الحاجب من التحت، حتى الجهة الاخرى راه خاص يجي منها. صافي دابا فاش كملنا بال zéro ماكينة صغيرة ديال الشفر، كنديرو جوج صغيرة. هانتوما جوج صغيرة كنديرو باندا فيها سنتيم ولا سنتيم اونص بهاد الطريقة هادي، وبالخطيفه الاخوان. وتنحاولوا نديرو واحد العبار، داكشي اللي درنا لقدام كنحاولوا نديروه في اللور. هانتوما كنمشيو عبارة الاخوان باش حتى ملي تتهرس الخط يجي داكشي عبار واحد، تيبقى يبان حسانه ضبابية وتتبان عبار واحد. المهم بهاد الطريقة هادي باش كنخدمو الاخوان. هانتوما تنهزو الواحد ونص، تنحاولو نمسحو داك الباندا ديال الواحد ونص ولا جوج سنتيم اللي درنا. صافي ملي تنسالي من واحد ونص تنهزو الواحد الصغيرة الاخوان بهاد الطريقة هادي، ها بالجنب ديال ال tondeuse كيما العادة الاخوان. نبقى نمسحو داك الخط اللي تحت دابا وتنفينيو مزيان. ال finition الاخوان، اي نمره هزيتي حاول تخدم بها وتفيني بها مزيان. بهاد الطريقة هادي الاخوان، واخا تنطلع tondeuse فوق الخط راه تنبقى نخطف الاخوان، ما غاديش يدار ليا خط اخر. المهم حاولوا تعلموا الخطيف، الخطيف راه ضروري في الحسانه. بهاد الطريقة هادي الاخوان الحسانه بدات تطلع. المهم قربنا نساليو بال zéro ونص مشطه او الواحد الصغيرة. كاين اللي ما تيعرفش الفرق بين هاد المشاطي الاخوان، كاين الفرق في الميليم، ماشي الواحد الصغيرة مفارقه مع الواحد الكبيرة بالميليم، والجوج الصغيرة والجوج الكبيرة حتى هي بالميليم. المهم بعد ما كملنا بال zéro ونص ماكينة مشطه الاخوان او الواحد الصغيرة، كنهزو ال zéro تنبقى نضربو بالجنب ديال ال tondeuse بهاد الطريقة هادي، غير الجنب فوق الخط تنحاولو نفينيو داك الخط مزيان الاخوان. هو زيد تمسح، تنبقاو عليه بكا حتى تحيد الاخوان. هانتوما كتشوفو راه بدا تيتحيد ال zéro والجنب ديال ال tondeuse. راه حاولت ما قطعتش لكم الفيديو كاع الاخوان، راه تنخليه، راه خليته بزاف. حيت. حيت كاين اللي تيقول لك تتقطع الفيديو، وكاين اللي تيقول لك تتقاد المونتاج، تتزيد. هاد التحسينات اللي تندير لكم الاخوان راه ما كاين لا صباغه لا والو، راه طبيعيه 100%، واي واحد غيديرها راه ساهلين ان شاء الله. ما غاديش تخرج من هذا الفيديو تدير هاد التحسينه هادي، راه اسهل ما يكون الاخوان. هاد ال dégradé هي السهله كاع، وهاد الحسانه العسكريه الاخوان راه ساهله. المهم دابا هزينا ماكينه صغيره، داك الخط اللي مبغاش يحيد لنا ال zéro ديال الكبيره تنحاولو نحيدوه بهاد الطريقه هادي، هانتوما كتشوفوها. ها بالجنب ديال ال tondeuse لا يدار لك شي خط اخر تبقى تضارب معاه بلا ما تطلع بزاف للفوق. المهم غير حدا الخط تحاول تفيني داك الخط التحتاني، فيني مزيان صافي. دابا منين نفينيو بديك الماكينه الصغيره مزيان ما يبقى لنا حتى شي خط، غادي نهزو المقص الاخوان وغادي نهرسو داك الخط. هانتوما بهاد الطريقه هادي تضربي، تتهز المشطه، تتخرج داك الشعر وتضرب داكشي اللي خرج، تحاول تفيني داك الخط ديال الجوج الصغيره بهاد الطريقه هادي الاخوان. وديما بقاو تحاولوا تستعملوا المقص والمشطه في الحسانه ديالكم باش تعلموا ليه. اي حسانه درتي خلي ديما واحد شويه بقات تفيني بالمقص والمشطه بهاد الطريقه هادي. ها هي الحسانه غادا الاخوان بالمقص الاخوان، راه تطلع الحسانه ناضيه. ال finition ديال المقص ماشي هو ديال الماكينه الاخوان، كاين الفرق. المقص راه تيطلع لك حسانات ناضيين. ها انتم داك الخط يمشي بالمقص الاخوان قدامكم ومباشره معكم. ها انتم الحسانه راه بدات تبدلات منين درنا المقص ولا تطلع ناضيه ملي خدمنا المقص. صافي الدري بغا يدير الخط، نوريكم هاد الخط اللي بغا يدير الاخوان بهاد الطريقه هادي. المهم جابو طويل وعوج من في الاخر، وغيدير ليه واحد deux pointes بالطريقه هادي. صافي الاخوان هادي هي النتيجه النهائيه. الى عجبكم الفيديو وتستفدتوا شويه ما تنساوش تكتبوا لنا شي حاجه زوينه في التعليق، وتسناو الفيديو الجاي. يلا تهلاو الخوت.